أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. الله. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. الله. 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 قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا الله. شيء جميل. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا ما شاء الله. شيء جميل. أحسن. حياك الله. قالوا بل وجدنا كذلك يفعلون. الله. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. ما شاء الله. شيء
والذي
رب هب لي حكما رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. آمين. ما شاء الله شيخ جميل جميل شيخ. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. شيخ قمر زمان ممتاز. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. ما شاء الله شيخ ما شاء الله حسن. تسمع عليك تسمع عليك شيخ بارك الله فيك. شيخ قمر زمان شيخ قمر زمان شيخ قمر زمان شيخ قمر زمان. واغفر لأبي واغفر لأبي إنه كان من الضالين. شيخ ولا تخزني يوم يبعثون
عليك.